كلكم؟ نتمنى تكونوا كلكم مزيان. عرفتوا شنو انا كنقول؟ واش نفلوغي ولا ما نفلوغيش، واش نفلوغي ولا ما نفلوغيش. عرفتوا فاش كتكونوا يلاه فايقين الصباح، كتبغيو غير تدخلوا الكوزينه، طيبوا ما تاكلوا صافي وتجمعوا الدار وداكشي، كنقول واش نفلوغي ولا ما نفلوغيش، حيت اصلا الا بغيت نفلوغي لكم كنفكر كيفاش غادي نفلوغي لكم، منين غنبدا لكم. وعارفه راسي ملي كنبغي نفلوغي هكا في فيديوهات en général في الدار تياخذ ليا الوقت النهار كامل. داكشي علاش كنقول صافي، عرفتي شنو، خصني نفلوغي لكم. كاين اللي كيعجبو الفلوغات ديال الدار، les routines وداك الشيء. داكشي علاش قررت اني نوض نتقعد ونفلوغي لكم وصافي، هادشي اللي كاين. ودابا غتلقيتوني غادي نمشي نوجد الفطور وغادي نجمع الدار. So هكا يلاه معايا دوزو معايا ال week-end هنايا في الدار ان شاء الله وصافي، هادشي اللي كاين. So ما عنديش بصراحة بزاف ديال الروينه، ندور لكم كاميرا تشوفوا. ما عنديش بزاف ديال الروينه كيف ما كتشوفوا هنايا، عندي غير هادشي اللي خصني نجمعو. Déjà انا ديما بالليل كنجمع الكوزينه، غير اليوم في الصباح راجلي فاق، حيت كيفيق بكري هو الخدمه، على حساب الخدمة كيفطر دغيا دغيا. Donc صافي غادي نجمع انا هادشي اللي خلاه ليا هنايا، غادي نديرو في la machine، في la vaisselle وصافي. La vaisselle déjà je pense هادو راه نقيين، هادو درتهم البارح، donc غادي نخويها وندير هادو ولا نغسلهم بايديا باش بلا من، حيت هادي je pense pas غادي نعمرها بزاف. صافي هادشي اللي كاين، وغادي نجمع الكوزينة مزيان وغادي نمشي نجمع la chambre حتى هيايا. وبغيت نصور فلوغات، بغيت نصور حتى فيديوهات في يوتيوب، في انستغرام. So هادشي اللي غادي ندير دابا وصافي. دابا بارك من الهضرة، let's get into it. الدار عرفتي راجلي كيقول لي وفينا هو الفطور، قلت ليه بلاتي حتى نجمع الدار الكوزينة، au moins الكوزينة حتى تنقى، ما كنقدرش انايا نشقى في الكوزينة وهي مرونة. نبغي نطيب اللي بغيت نطيب خاصني ضروري نجمعها عاد باش نبدا نطيب، واخا يكون فيه mood ديال الجوع. ما عرفتش علاش، ما عرفتش غير انا بوحديتي ولا لا، ما تعجبنيش فاش تكون الروينه وفي نفس الوقت تنطيب. مازال باقي خصني نمسح هادو الفوق ديال سميتو، ولكن ماشي اليوم حيت هذا كيبقى تخمال. انا حدي نقيت هادشي كامل، شوفوا بدلت هاد ال style ديال هنايا جا هكا زوين. هذا قولوا لي كيفاش جاكم. المهم بدلت le style ديال هذا، درت حيت بدلت هادو اللي كانوا عندي، درت هادو اللي جداد اللي كنت خديتهم من اكسيون، كنت بارطاجيتهم معكم شحال هادي. صافي هادي حتى هي درتها هنايا، كنت خديتها من تيدي، زوينة هادي، عندي جوجات. صافي حطيت هذا عندي غير محطوطة في الدار، قلت علاش لا بلاصة تبقى مليوحه، اللهم نديرها هنايا. صافي وهنايا درت هادو simple، هنايا درت هذا سميتو اش كنسميوه، المهم جات لي سميتو ال basilicum، كنقطعو من هنا وكنصوبو زوين. كناخدو من غيفي، خديتو من غيفي مؤخرا. صافي وهنايا كاينه القهوة، البلاصة ديال ال café machine العادية اللي سميتو، هنايا مسحتها هنايا ما مريتوش لكم في فيديو. صافي حتى هنايا حتى هو تمسح تنقى كلشي. هنايا بدلت غير الديكور ديال هنايا، درت هذا هاد المرة هنايا زوين. هذا كان عندي الفوق في الثلاجة وحيدته ودرتو هنايا. صافي وهذه كنت خديتها من شي ان، زوينة عندي في البيض وعندي في هذا اللون، ما نلقاش اللوينات اخرين mais je pense غير اللون هذا الكحل والبيض زوينة، مرة كنبدل هكا مرة كنبدل هكا. صافي الزريبيات عندي غير هادو، ما بغيتش نشري شي حاجة اخرى بركة. وهنايا كاينه هذه ديالهم، هذه صراحة بغيت نديرها في البرة ديال الدار mais ما جاتنيش، ما كيتسدش الباب. صافي ودرتها هنايا وصافي. وهذا هاد le petit vase هذا زويون cute، شوفوا شحال فنيون، ما لقيتش فين نحطو donc حطيتو هنايا حيت بدلت ليه من كان normalement هنا وصافي. ودرت هادو هنايا، هادشي اللي كاين. Voilà الكوزينة دابا نقية. البنات دابا غادي نصاوب بانكيك حيت باش نفطر هو اللي غادي نصاوب. عاوتاني غادي نترون الكوزينة ولكن ماشي مشكل، غادي نحاول انني نديرها ونجمعها في نفس الوقت. Donc غادي ندير البانكيك. البنات شنو غادي خصني في هاد البانكيك هادو غادي ن partager معكم هنا احسن من ندير لكم ال voice over. Donc غادي ندير هنايا هنا درت 3 ديال المعلقات ديال سكر سنيده ودرت sachet ديال ال vanille راني كبيتها هنا حتى غنخلطها. هنايا غادي ندير مع 1.5 ديال baking powder، غادي ندير جوج بيضات، غادي ندير ما عنديش صراحة الكاس ديال العنبه، mais هنايا normalement الكاس ديال العنبه خص يكون كاس ونص باش كديروا سميتو. انا غيجيوني تقريبا جوج كيسان صغار. وهنايا غادي ندير كاس ونص ديال الدقيق. وبالنسبة للزيت غادي ندير غير تقريبا هكا جوج معلقات كبار ديال الزيت وصافي، هادشي اللي كاين. من بعد غادي ندير شوية ديال المليحه وصافي، وهادشي اللي كاين وغادي نخلط. Donc غادي تبقاو معايا في الفيديو باش نوريكم كيفاش غيجيو البانكيك. غادي نتسناها حتى تقب مزيان، وديك الساعات غادي نقلبها vite fait دغيا دغيا ونحطها في الطبيصيل. Voilà هادو هما البانكيك البنات، صافي وجدتهم. دابا غادي نحطهم في طبيصلات هكا طبيصيل زوين يكون مقاد. غادي ندير فيهم شوية ديال les fruits. المهم غادي نشوف شنو عندي في الثلاجة. صافي غادي نقادو وغادي نصوب قهوة ونجلس نمشي نفطر على خاطر خاطري. اخيرا سالي صراحة هاد les pancakes و les crêpes كي صراحة كيعدو في الطياب، خاصك تبقى واقف في النهار زعما واحد تقريبا واحد الساعة ديال المكانة وانت كتواقف، surtout كنتي كتصاوب quantité كبيرة. المهم غادي ندوقهم وغادي نجربهم وغادي نقول لكم كيفاش جاو. و voilà هادشي اللي كاين. ترى عرفتي البنات جاو tellement بنان، كلتهم كاملين. الحمد لله والشكر لله على نعمه سيدي ربي والله العظيم. المهم صافي كليتهم. دابا غتلقيتوني غادي نمشي، غادي نجلس شي شوية نرتاح، ومن بعد نتلاقاو عاوتاني في الفيديو كيف ما العادة. Coucou بنات، it's another day. لقيت وين غادي نمشي ل EDK، ولكن هاد المرة بغيت ندير la bicyclette انا وراجلي عاد باش نمشيو ل EDK. غادي ندور لكم الكاميرا. ما عمري الصراحة ما صورت لكم شي vlog وانا سايقه البيسيكليت. المهم هادي la bicyclette كنا خديناها شحال هادي انا وراجلي البيسيكليت صافي. ودابا قررنا نمشيو، هي صراحة شوية بعيدة من على الدار ولكن ماشي مشكل. غادي نمشيو دابا ب la bicyclette ل EDK. بغيت نتقدى غير شي لعيبات هكا vite fait vite fait وغادي تفلوغيو معايا، so let's go. اوهو عرفتي بدا كيظلم الحال وانا بغيت نصور لكم قبل ما يظلم الحال. صراحة احسن حاجة هي اننا كنديرو بيسيكليت في هاد الوقيته، والله العظيم ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا. المهم دايرة سميتو، بغيت ندور لكم صراحة الكاميرا تشوفوا mais بلاتي. الضواو كيف قصوا عندهم، خاصنا نبقاو نتسناو ربع ساعة باش نتسناو هاد الضواو يشعلوا. EDK بعيدة عرفتي، عييت والله. يلا بينا، يلا على طول، يلا. انا غادي نباركيو البيسيكليت وندخلو ل EDK. كتعجبني هاد واكبر شمس العشية. It's closed. اكبر شمس العشية وانا جينا معطلين. 9 كيسدو مع 9، حنا راه كاع ما رادين البال كاع، خرجنا وجينا حتى لهنايا وفي الاخر غنرجعو بحالنا. Why? I thought it's at 10. What's wrong? كم صافي لقيناهم سدو مع 9، حنا ما رديناش البال. ايوا صافي تصيدنا اكبر تصيده. Mais دابا اللي علينا قلت ليه جينا نقولو بعدا au moins في برجر كينغ، ماشي جينا على والو. ما يمكنش عرفتي شحال ضربنا ديال الطريق باش في الاخر يكونوا سادين، ما يمكنش. So غادي نجلسو هنا في برجر كينغ نشربو شي حاجة و après نمشيو للدار. ايوا صراحة ما رديناش البال، mais c'est pas grave.